السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا إخوتي أخواتي أينما كنتم. اليوم معنا قصة أرسلها لنا أخوكم أحمد عبر مجموعة القناة على التليجرام. يقول الأخ أحمد فاروق: أود أن أرسل لك القصة وأتمنى من حضرتك أن تنشرها على اليوتيوب. وها نحن الآن نلبي طلبك أخونا العزيز. صحيح أنها تتكلم عن قصة شخص غادر الحياة ولم يعد هذه المرة، لكنه روى قصة رحيله لصديقه المقرب عن طريق الرؤيا. فتعالوا معنا لنتابع تفاصيل هذه الرواية. توفي للسيد محمد أمين صديق تربطه به علاقة قوية، وكان اسم المتوفي أبو راشد. وكان صديقه المتوفي قد قاسى 2 قضاها بالآلام المرضية الصعبة، ومر بسلسلة من الأوجاع الشديدة. وفور سماعه بنبأ الوفاة شيعه حزينا إلى المقبرة. وبعد انفضاض المشيعين مكث قرب قبره مدة طويلة وهو يبكي عليه بكاء طويلا، ثم غادره يعتصر الألم نفسه من الحزن النابع من قلب الرحيم. وفي منزله لم يكن الحزن النابع الذي انتابه على فقدان صاحبه ليفارقه، مما جعله يجلس في داره ويتذكر صاحبه ويبكي عليه. ومن شدة ما أمضه البكاء والإرهاق وتأثره على فراق صاحبه الذي قاس الأمراض 2 حافلتين بالأوجاع، وما زال على هذا الحال حتى أخذته سنة من النوم. رأى خلالها صاحبه يقول له: يا أخي، إنني مسرور وفي غاية البسط، ولا يزعجني إلا بكاؤك علي، أنا بخير. استيقظ السيد محمد أمين من نومه وهو يستعيذ بالله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لعل هذا شيطانا يريد تحويلي عن صاحبي ومصيره المؤلم. وعاد للبكاء ثانية حتى انهار جسده. حل به التعب ثانية فأخذته سنة من النوم، وإذا به يرى صاحبه للمرة الثانية بالرؤيا وهو يقول له: والله أنا مبسوط، ولكن صوتك الباكي هو الذي يزعجني، أنا بخير. انظر الآن، سوف أقص لك قصتي، لكن لا تقول بعدها عني بأني شيطان جاءك في المنام. أنت تعرف بأني مريض منذ سنوات ومشلول، وبينما كنت مستلقيا على سريري فجأة اشتد علي الألم بقوة لم أعاين شبيها لها منذ بداية الألم والمرض. وعندها التجأت إلى الله بقوة. شعرت بعدها بأنني سليم معافى تمام العافية، بل بصحة جيدة جدا. تفحصت جسمي ويداي وقدماي فلم أجد أي ألم. لقد أصبحت سليما معافى من كل شيء. فقفزت من فرحي على الأرض وصرخت مناديا زوجتي وأولادي: تعالوا انظروني، لقد شفيت. ولدى قدومهم إذا بهم لا ينظرون إلي. والأشد غرابة، دخلت زوجتي وأولادي إلى غرفتي ولم يعيروا أي اهتمام لكلامي، بل تركوني خارجا ودخلوا الغرفة فلحقت بهم. لكن ما القصة؟ لا أفهم. تركوني وألقوا أنفسهم على جسد شخص غريب ملقا على سريري. لقد كانت زوجتي كاشفة عن وجهها ورأسها وبحالة شديدة من البكاء مع الأولاد. ثارت ثائرتي وغضبت منهم وصرخت محاولا منعهم: ما لكم وما له؟ كيف تكشفون على هذا الغريب؟ لكن بدون جدوى، بل انفجروا ببكاء شديد. وبعد قليل أتى المغسل وغسلوا هذا الميت الغريب. سألتهم: من هذا الميت؟ فلم أتلق أي جواب، بل حملوه إلى النعش. هنا صممت على معرفة هذا الشخص.
وفي الطريق لتشييعه للصلاة عليه رأيت أصحابي القدامى الذين كنت منذ سنوات طويلة لم أرهم، فسألتهم عن هذا الميت فلم يجبني أحد، وكنت كلما كلمت أحدا من أصحابي لا يلبث أن يجهش بالبكاء. آنذاك كان السيد محمد أمين يشهد في رؤياه أحوال صاحبه المتوفي وما يتكلم عنه من أحداث مر بها. وتابع صاحب هذا الإنسان سرد قصته عليه بعد وفاته فقال: وصممت على أن أعرف هذا الميت الذي حاز على اهتمام الجميع، وسألتهم ولم يردوا علي، وخلال مدة بسيطة جهزت الجنازة للصلاة وصلوا على هذا الميت وصليت معهم. ثم خرجت الجنازة، وعند وصولهم المقبرة ووضعهم النعش على الأرض وإخراج جسده ليواروه قبره، صممت على معرفته في اللحظات الأخيرة. نعم، سوف أنظر إلى وجهه عندما يضعونه في قبره لأرى من هو. وتجمع الناس حوله، وتقدمت بين الناس لأنظر لوجه هذا الشخص بغية معرفته، ووقفت على حافة القبر لأرى من هو. وعندما كشف الحفار عن وجهه شعرت بثقل في رأسي ودوار عظيم أفقدني توازني، وسقطت في القبر فصرخت: يا ناس يا ناس، لأخرج من هذه الورطة. لكن للغرابة لم يردوا علي، وقاموا بوضع الشطائح والتراب. وصرخت بهم: يا جماعة، أنا عائش، أنا حي، والله حي، لماذا تعملون بي هكذا؟ لكنهم لم يستجيبوا لطلبي وتركوني في هذه المصيبة. والله لقد مررت بلحظات فزع ورعب شديدين لم أر مثيلها في حياتي كلها. وفيما أنا على هذه الحالة من الرعب الشديد والفزع أنبش التراب للنجاة، لمست يدي حلقة حديدية فأمسكت بها وشددتها بقوة، وإذ بسرداب يبدأ بدرج. الحمد لله، الحمد لله الذي خلصني من هذه المصيبة الكبرى. كانت هذه القصة التي أرسلها لنا أخوكم أحمد فاروق، وتبقى القصص على ذمة أصحابها.